اهو ده بقى حال الناس في النقلان. اخر ما هبطت انا وابو مكة قعدنا عند بيت ربنا زي ما انتوا شايفين كده. الحمد لله على كل حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وتكونوا في احسن حال يا حبايب قلبي. وحشتوني جدا جدا جدا. طبعا اللي بيتابعني من داخل مصر ومن خارج مصر مشرفينه ومنورينه على دماغي واخواتي وعيلتي التانية. ربنا يا رب يديمكم نعمه في حياتي ويخليكم ليا. طبعا هنا النهارده انا بكمل لكم بقيه الفيديو القديم، ان احنا كنا جايبين العربيه محمله حاجات. النهارده بقى ايه، كنا جايبين الخشب، يعني جايبين اوضه النوم واوضه الاطفال والبار والحاجات دي زي ما انتوا شايفين كده. الناس بقى كانت قاعده تدخل وكده. ده انا كويس كمان ان انا عرفت يعني اصور لكم لقطات بسيطه كده، لان ما كنتش عارفه اصور، وبالفعل ما عرفتش اصور والله العظيم. في الاخر خالص ما عرفتش، لان الدنيا كانت مقلوبه عليا جدا. يعني شوفوا لما يكون الخشب ده كله وكله كان فيه هدوم ومفروشات وفوط وحاجات من دي، وكله بقى على الارض بقى. يعني انا بصوا، انا طلع عيني في الشقه دي لما خلصتها، وكنت لوحده وبراسي، بس الحمد لله ربنا قدرني ووقفنا على رجليا، وبمساعده برضه ابو مكة كان واقف جنبي. ابو مكة يعني كان واقف جنب ايه، ان هو اللي ركب الخشب، وهو اللي كان فاكك الخشب، وهو نزل برضو مع الانفار اللي كنا جايبينها. يعني هو بجد يعني عمل شغل كتير حرام، يعني كلمة الحق تتقال. هنا طبعا هو بقى اللي بيفهم في الخشب بتاعه كده، فهو اللي اللي كنت تاني جايباه في الشقة التانية كان مبوظ لي الخشب، وكان عامل الرفوف ماهيش واحد، يعني الرفوف كان عاكسها. يعني كان في شغل ابو مكة شافه ومسامير وحاجات من دي شافه، فقال لي لا انا اللي هفك انا الخشب، وانا اللي هربط انا بمعرفتي وهعرف انا اعمله ازاي. هنا بقى اوضه الاطفال دي كانت عقبه. قعدنا نجيب الاوضه شمال يمين شمال يمين، ماهيش نافعه الا الجزء السرير كده والدولاب كده. فانتوا هتشوفوا الفيديو، لو في حل في دماغكم يعني حل يكون كويس اكتبوا لي في الكومنتات يا ريت والله، لان الاوضه دي مضايقاني جدا بسبب ان الجزء السرير لهم فرنطونات، فالفرنطونات مضيقين المكان. فلو في حل يعني حد من وجهة نظره في حل للأوضة دي، بس الأوضة دي صغيرة جدا، وفي نفس الوقت ما ينفعش عين سرير. يعني هما كانوا بيشوروا عليا ان انا اشيل سرير، بس مش هينفع عشان خاطر الجوز البنات مش هينفع. هنا بقى ابو مكة كان قاعدين نتكلم، يعني طب هنعمل طب هنشيل سرير. فطبعا ابو مكة برضو كان رافض. هو الدولاب صغنون، يعني الدولاب واخد حته صغيره مش حته كبيره. هنا بقى وانا قاعده كده زي ما انتوا شايفين، كنت قاعده جنبه، اصلا كنت هبط بمعنى الكلمه. انا كنت بشيله وبعمل معاهم، يعني تهدي حالي. وفي نفس الوقت انا قلت لكم كويس ان انا عرفت اصلا اصور حاجه، يعني التصوير مش قوي، بس الحمد لله انا عرفت اصور حاجه. هنا طبعا ابو مكة كان بيركب البار، هو اللي شار ان البار يتحط هنا والنيش يتحط جنبه من الناحيه التانية، بس للاسف النيش مش عاجبني. وفي نفس الوقت انا ما رصتش حاجه النيش اصلا، وانا اصلا هشيل النيش اصل وفصل، ما نيش عايزاه، يعني مضيق لي المكان، هبيعه اصل وفصل. فانا بقول لكم من الفيديو، لو في حد عاوز نيش خشب انتوا هتشوفوه دلوقتي. نيش خشب 3 ضلف كبار، نيش جميل جدا مفيش فيه حاجه، تحفه. فلو في حد عندي بيشتري نيش ولا حاجه اكتبوا لي في الكومنتات، انا ببيع النيش بتاعي يا جماعه، خشب ببيعه، لو حد عايزه اكتبوا لي في الكومنتات. مانيش محتاجاه، وزي ما انتوا شايفين خشب متجرح جدا ومعادش نافع ب3 تعريفه، اقسم بالله ما عاد نافع. شايفين الخشب متجرح وعامل ازاي، متبهدل بسبب النقلان. الحمد لله على كل حال، وكل اللي يجيبه ربنا خير لنا. النيش اهو يا جماعه زي ما انتوا شايفينه في الجنب اهو، نيش جميل جدا مش وحش. لو حد عايزه اكتبوا لي في الكومنتات. وهنا بقى كنا دخلنا حاجه المطبخ، بس لسه بقى الالمونتال هيتعلق، ودي كراتين المطبخ. وهنا كنت بقول لكم ان احنا حطينا كرتونه عشان خاطر الفيران برضو والخشب والحاجه اللي دخلت الشقه، فكنا خايفين حاجه تخش في العفش. وهنا بقى كان فيه خشب وفيه الحاجات، فقلنا بقى يعني عملنا شويه شغل النهارده، وهنيجي نكمل بكره. هنا يعني عملنا نوعا ما، عملنا ونصبنا خشب كتير، يعني الحمد لله كانت قرفته خفيفة، نصبناه في ساعتها وهبطنا جدا جدا جدا. وده كان حالنا بعد ما خلصنا، كنا هبطنا قوي والله، ما في احلى من قدام بيت ربنا، اقسم بالله احلى مكان واجمل مكان.
هنا بقى يا حبايب قلبي حبيت اصور لكم حاجه بسيطه جدا من اللي انا فيه. هنا انا حبيت اخلي دولاب الاطفال للاولاد لوحده، يبقى فيه هدوم الاولاد لوحدها كله. وهنا قلت لسه عندي يعني حاجات بسيطه من المفروشات، قلت هعملهم في البر، افرش مفرش في البر واعملهم في البر زي ما انتوا شايفين كده. قلت اعملهم كده احسن، هيبقوا حلوين وشكلهم حلو ومفيش حد يجي يمهم، وهم بالفعل هم هنا حلوين يعني احسن من الدولاب. الاولاد بتروح الدولاب بتبهدل الدنيا وبتوقع الهدوم على الارض وما بتخليش حاجه مكانها، فانا قلت هنا احسن بكتير من ان انا احطهم في الدولاب بتاع الاطفال. هنا خليت البار كله للمفروشات، من ملايات لمفارش لكبرتيات، كان بعد كبرتايه كده فحطتها وانتهت منهم خالص. والدولاب خلته للاولاد بس، ولو في حاجه عايزه عينها فيه ولا كده بحطها فيه وخلاص. وبعدين يا جماعه والله يعني الواحد حياته اتغيرت كتير عن الاول بكتير. يعني انا اول ما اتجوزت كان عندي كميه فوط وكميه مفروشات ما اقولكوش. باذن الله لو عرفت انزل لكم الشقه بتاعتي اللي راحت اللي اول ما اتجوزت فيها، والله هنزلها لكم وتشوفوا حاجتي كانت عامله ازاي. والحمد لله على كل حال، وكل اللي جوه ربنا خير لينا ما هوش شر لينا، الحمد لله. هنا بقى يا حبايب قلبي ما تنسوش بقى تصلوا على النبي في الكومنتات، صلوا على الحبيب قلبكم يطيب، واللي ما اشتركش في القناه يشترك، واللي ما حطش اللايك يحط اللايك، واللي ما عملش مشاركه للفيديو يعمل مشاركه للفيديو. اكون ممنونه لكم يا اخواتي وبحبكم جدا. ربنا يا رب يدومكم نعمه في حياتي ويخليكم ليا، واتمنى منكم ان انتوا تتفاعلوا على الفيديو وتدعوا لي دعوه حلوه انا وابو مكه والاولاد، دعوه من القلب تطلع من القلب، وانا هرد عليكم في الكومنتات والله، ولكم بالمثل واكتر يا حبايب قلبي. هنا بقى يعني انا حبيت اوريكم حاجه بسيطه من اللي انا كنت فيها، بس انا فعلا في اليوم ده كنت اتبهدلت جدا. يعني انا ما عرفتش اصور، اجبن انا كنت لوحدي واخلاقي ضاقت بقى، وكنت بعمل مصالح كتير يعني كله مع بعضه كان كتير عليا. فقلت لا ما بدهاش بقى، لازم انا اشتغل الشغل ده صح. فمعرفتش اصور بقى، قفلت الكاميرا وقمت بقى شغاله بقى في الشقه لحد ما خلصتها. بس في لقطات كده جايلكم بتصوير متغير، انا حبيت يعني اجيب لكم حصل في اخر يومنا خالص. يعني حبيت اوريكم نموذج بسيط كده. والله يا جماعه في اخر الفيديو هتتلاقينا قاعدين عند بيت ربنا، والله قعدت طول ما انا قاعده هناك قعدت ادعي واقول يا رب انا عاوزه حته ملكي، لو هتكون اوضه وحمام ومطبخ انا راضيه بيها، بس المهم ان انا اكون قاعده في حته ملكي بدل ما انا متمرمطه شمال ويمين. والله يا جماعه الايجار ده صعب، بصوا حاجه وحشه قوي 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 قوي، ان انتوا كل شويه تنقلي من شقه لشقه من شقه لشقه، بتتبهدلي بهدله ما بعدها بهدله، بتتمرمطي بمعنى الكلمه، وبتتربي من اول وجديد على فكره بجد وهنا طبعا بعد معاناة وشغل في الشقة وخلصناها الحمد لله، بس كان لسه بعد التشطيبات ابو مكة قال لي انا هكنس بقى الشارع، لان طبعا الشارع كان ملان عك كتير جدا ورشنا مية، وغسلت البلكونة اللي انا واقفة فيها البرندة دي غسلتها غسيل حلو، غسلت السور وغسلت الحيطة والباب والسلم، مخلتش اي حاجة مغسلتهاش. وهنا ابو مكة بقى كنس الشارع وخلاه زي الفل، مخلاش في اي حاجة، ولما الزبالة بتاعته ورشنا مية وبقى زي الفل، وولعته بخور وخلت الدنيا جميلة خالص. الحمد لله ربنا يجعله قدم السعادة علينا وقدم الخير، واطلع منه على ملك يا رب. اتمنى ان انتوا تدعوا لي دعوة حلوة من القلب يا حبايب قلبي، وتكون طالعة من القلب، مش ان انتوا بتدعوا دعوة كده وخلاص والسلام، لا تكون طالعة من القلب، اهم حاجة تكون طالعة من القلب. هنا بقى حطيت الزرعة بتاعتي دي الزرعة بتاعتي دي انا بربي فيها من وهي صغنونة قوي وجبتها معايا برضو واهتميت بيها، وهي انا حطها على في سلالم صغنونة كده دي بتحط عليها زرع، فانا حطيت عليها الزرعة بتاعتي وكان شكلها جميل جدا.
وهنا بقى كنت بوريكم ان انا روقت البلكونه ومسكتها غسلتها وغسلت البيبان وغسلت الحيطه. وهنا الزرعه بتاعتي منوره وغسلت السور والحبال وكله، ما خليتش اي حاجه، والشارع مكنوس ومرشوش ميه والدنيا زي الفل. ما تنسوش بقى تحطوا اللايك، انا بقول لكم حطوا اللايك، اهم حاجه اللايك، وتدعوا لي دعوه حلوه. وهنا بقى ولعنا كده شويه بخور كده كنت لسه اول مره بقى في الشقه وكده، فقلت اولع شويه بخور كده واشغل ايه قرانيه حلوه كده. متنسوش بقى تحطوا اللايك يا حبايب قلبي، وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. متنسوش تدعوا لي دعوه حلوه. باي.